لها واش مشيتي خطبتي مرت ولدك نهار الاول؟ ماما فوزيه قالت لا، ما مشيتش خطبتها، mais كانت حوايج اخرين بغينا نوضحوهم. ماما فوزيه غادي تقول دابا كيفاش وقعت الامور من الاول حتى الاخر. شنو اللي وقع؟ المهم فاش تعرف عليها قال لك ماما فوقت القراية ديالو باقي تيقرا وداكشي، قال لي ماما بغيت نتزوج بواحد البنت. قلت له ولدي المهم الزواج ماشي زعما في بلاصة وداكشي. قال لي المهم تعرفوا عليها، نقولوا نديروا تعارف. قلت له واخا. المهم دار معاهم، درنا حنا رصينا مسائلنا وداكشي، دينا داكشي اللي كتب الله، مشينا عندهم درنا تعارف. مشيت انا وولدي واختي مشينا عندهم عشية، المهم فرحوا بينا، دوزنا العشية يا ديك. من بعد ما دوز والو قال لك ماما بغيت هذا يمشي لتركيا، من لكن بغيت نخدم ونجمع وهذا كنمشي لتركيا. المهم هي هذيك، المهم كان جمعت لهم من هنا ومن هنايا، قطع ومشى. فاش مشى لتركيا المهم جلس مده هو تمايا تيخدم وداكشي، حتى جا فاش جا قال لي المهم انا ماما راني تزوجت. كان غير انا ما عرفتش واش هنايا ولا في شي بلاصة اخرى، ما عرفتش شي. داكشي باش قلت لكم انا ما كانش عندي الفرصة باش مشيت نخطب، هذا هو السبب باش كنت انا ما مشيتش خطبت. يعني درنا تعارف ولكن ما زعما الخطبة اللي كي هذا ما عاودش مشينا. صافي من داروا l'acte كنا حتى يديروا العرس، هذا هو اللي بقى هكا. هذا هو السبب اللي نسيت انا ديك المرة ما شرحتش لكم بان على حسب الخطبة، اما هذا هو اللي كاين. voilà كان السؤال بان واش خطبتي، جاوبتها جاوبتها صريحه. صريحه، ما الخطبة ما كانتش بالطقوس ديالها المغربية اللي حنا عارفين. اي اللي كنديروا، اما سميتو حتى داك التعارف تبارك الله راه دينا هذاك الشيء الحمد لله. واخا ما عندناش وقال لهم ما خصناش وما هذا، ولكن درناه التاويل زعما ديالو ديال المكانسه. تمام. هذا اللي كاين، وتنطلبوا الخير لكل واحد. تمام. حسبي الله ونعم الوكيل. والله اذا سيت الله. عرفتي راه المغرب كله، انا في فرنسا خواتاتي la famille حتى واحد ما كيحملها، وكيقولوا المراة مسكينه طيبة وكل شيء، وسلط على هادشي ابتلاء من عند الله، ما تخافي والو، دابا يرجع لك اشرف. الحمد لله، الله ان شاء الله. والله الا كندعيو معاك وكندعيو، وهذيك مسخوطه خدات بزاف تاع الدعاء. ايوا لا اله الا الله صافي. والله القسم، parce que داكشي اللي دارتو ما كيدارش، ماشي تاع المغربيات الحرات. ايوا لا اله الا الله صافي. والحمد لله. تفصحوا حنايا بعدا كتعجبينا وعجبتينا، وتا تصرفاتك تبارك الله نقية. الله ينورك احبيبي. غزاله تبارك الله، غزاله، الله يكمل عليك ويا ربي سيمو هذاك الدرير ولدك الصغير يلقى شي بنيه غزاله. امين يا ربي، وادعي معاه. لا والله الا لا، عرفتي كندعيو معاك ومعاه، وهذيك المسخوطه حتى هي كتاخذ حقها في الدعاء. Merci bien. المهم انت تهلاي في راسك وما ديري في راسك والو، ما تقلقيش، ولدك يرجع لك، يرجع لك. سي هاد الهضرة الزوينة تيطلعوا تيهضروا معايا الناس بحال وجهك، زوينين. وجهك خير الحمد لله. قسما الا تنفرح وكنتفاجأ وربي كبير. وانا كنقول لك انا فرنسا كلها كدعي معاك وكدعي مع اشرف، كيدعيو معاه بالخير وكيطلبوا ليه ربي يدير ليه التاويل تاع الخير في الغيب. انا الله يدير تاويل الخير للجميع يا حبيبي. الله. هذاك الشيء اللي كاين اختي. يلا نهارك مبروك، وعيطنا لك عيب parce que كنحبوك بزاف. شكرا بزاف. والله. شكراً. يلا السلام عليكم. السلام. فوزيه وتا ديك بنت اختك الله يسهل عليها. آمين. الله يكمل عليها حتى هي، حتى هي ظريفة بعدا ملي واقفة معاك. الله يعطيك الصحة حبيبي، الله ينورك، الله ينورك. الحمد لله. العمرة ديالك. بارك الله فيك. تنجي في الصيف ونجي نقلب عليك ان شاء الله. أجي مرحبا. ان شاء الله، بارك الله فيك. ينورك. يلا حبيبتي، المهم نهارك مبروك والله يعمر قلبك بالايمان، آمين. ونتمنى لك واحد العمرة حتى تكون مخيرة. ان شاء الله يا ربي. الا كانت ان شاء الله. غتوصلني. ان شاء الله، ان شاء الله غتجيك ان شاء الله، علاش لا مالك. الله يوفقك. الله يخليك، غتجيك والله. يلا السلام عليكم. السلام. رسالة للابن ديالك، رسالة ليك انت، الله يجازيك بخير على داك الصبر ديالك. حنايا كنشاهدوا و vraiment تستفزينا بان عندنا امهات، وحتى حنا ان شاء الله عندنا عندي وليد صغير، نتمنى ان شاء الله لا يطيحني في داك الموقف ديالك. و message ليها هي لولدك du coup، شوف كون اكيد طول الزمن ما قصر. واخا الوالدة ديالك تغضب واخا كيغضبوا الوالدين كيبقاو يدعيو معانا وداك الشيء، واخا راهم غضبانين علينا، mais القلب au fond. ما كيغضبش عليك، mais الغضبه ديال الوالدة ديالك صعيبة صعيبة بزاف، وكون اكيد ان الله يدير لك تاويل الخير، لحقاش من غير الام ديالك حتى واحد ما يبغيك بحال الام ديالك، حتى واحد كتب عليك الكذاب. وان شاء الله دابا تكون اب وغتحس بهادشي اللي كنقول لك، والله يدير لك فيها الخير ليك، ما عرفتي هادشي يكون خير ليك انت، واللي غنقول له الله يرد به ويدير attention، ويدير attention، لحقاش انا شفت ال live ديالها كتقرا غير les messages les négatifs وحداه باش هو زعما يدير attention ويشوف راه الناس راه معاه، ما كتقراش هذوك les commentaires اللي تيقولوا له الكلمة الصح، كتقرا غير les commentaires اللي زعما soi-disant معاها هي، mais راه حتى حاجه، كلشي باين وكلشي واضح، وصحاب العقول الناضجة راه فهموا، والامهات راه اللي عندها كبده راها فهمات وعرفات، ودير attention، وراه حتى واحد ما يدوم لك من غير ميمتك. والحب الحقيقي هي هذيك اللي كبرتي في كرشها 9 شهور ورضعاتك عامين وتقتلات عليك حتى وصلاتك وليتي راجل، هذاك هو الحب الحقيقي، ماشي وحده اللي كتكذب عليك حبيبه كبيده وتخليك كتغسل الماعن قدام 45 الف مليون نسمه وشافوك المغاربة ومن غير المغاربة. هذا هو ال message ديالي، وشكرا لك خالتي فوزيه، وتهلاي لي في راسك، ونتمنى ان شاء الله ال message ديالي يوصل. شكرا الله، شكرا الله. شكرا، نهاركم مبروك. الله يخليك حبيبه، الله يخليك صحتك بنتي. مرة اخرى ان شاء الله. كل وحده راه عندها عجوزه، وكل وحده شافت شنو دوزات عليها، راه قليل في القليلة اللي غطيح في شي عجوزه بحالك. بصح والله القسم. فهمت خالتي؟ كاين قليل، راه شنقول لك، راه بصراحة من ما حمداتش عليك الله دبر راسها. دابا الناس كيقولوا ال buzz، اخوتي هادشي راه كان ال buzz راه دارتو من كانت في لاله العروسة، ماشي تا تخرج من لاله العروسة. ما كاين لا buzz لا والو. لا وانتم كتشوفوا هي خالتي انت طبعك هكا حشوميه، كيقولوا حقا علاش اللي ما كتهضريش تنوضي تهضري عليها وتعطيها وتشاطيها، انت ما مربياش على ديك الطبع باش تنوضي وتعطيها وتشاطيها، فهمتيني؟ هي كابره في داك الشيء، خليها منها الله. دابا ربي يعطيها وليد ولا يعطيها بنيته ولا المهم داك الشيء اللي دارته دابا قال لك اللي كدوز شي حاجة راه، فهمتي؟ انت حنايا نبغيوك ديري لنا شي محتوى في الفن ديال الطياب ولا الخياطة، حنا غنتبعوك وحنا ما كتهمناش حنايا، فهمتيني؟ هادشي اللي قلت انا، داكشي اللي قلت. صافي حنايا لا غير طلعي ال buzz، غير عطينا غير كوني حلوة، هي عطي المثل العكايزات. صح بصح، حنا غادي نبدا نبينو حنا غير خدمتنا الخياطة ان شاء الله يا ربي، وطرز ديال الرباطي اللي كنديرو عندنا، حتى تعرف انا اصلا معرفة مع الخياطات بزاف، تنتعاملوا بعضياتنا ويكون غير الخير ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين خالتي، وما ديريش في بالك ودبر راسها. شي خالتي المحتوى اللي ديري من الليل تبقى تطلع كل وحده تحكي لك على عجوزتها شنو مدوزه عليها، وطلعيني انا الاولى. صافي. طلعينا مريم نخوي عليك قلبي. يا اختي خويا. مرحبا مرحبا. الحمد لله كون كنت انا حيت العجوزة ديك 10 نقاط كوراني ما عاد فينا بلاصة مدفونة في ويسلان. والله الا عرفتي هذا هو المحتوى، يعني من الليل الليل ها انت ورينا فيديو داكشي من الليل الليل، قولي لي بغات ابنياتي تطلعوا تشكي همها مع شنو دازت عليها مع العجوزة، شو كلشي كيضحك، اللي شنو اللي همها دوزاتو مع العجوزة zéro كحل، طلعت عاود ايوا طلعيني انا نفتح لك المواضيع. صافي مرحبا مرحبا. صافي داكشي نبقاو نديرو. الله يخطيك، وسمحي لها مريم اختي الله يحن عليك، وسمحي لها خالتي بزاف، وما ديريش في راسك. الله يخليك وليداتك. والله ما ديري احبيبه. الله يخليك وليداتك. امين مريم، مرحبا بك، الا جيتي لفاس اجي مرحبا بك. جينا الحبيبة ديالك. شوفي جيبيها واجي نديكم سيدي حرازم، فوجوا مع راسكم ونساي عليك الهم. شتي الا بقيتي هو خالتي نهضروا logique، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، شي هو ال défaut هذه كتبقى بنت الناس، وال défaut راه في والدك، يعني ولدك لو ما نهضروش دبر راسو راه غيبقى دابا يتنادم معاه الحال وغيجي غيطيح لك على رجلك، فهمتيني؟ راه كيبقاو دالعين دالعين معاهم، حتى كيجي كيتحيد، يا الا كان السحر كيطير، كان حب ما كيبقاش، حتى حاجة ما كتبقى، كيبقى يخمم ويقول وليدي امي انت شنو درت تحت امي، انا شنو ندير مع ربي، شنو غيجي ويحني لك على رجلك، يعني ال défaut هذيك كتبقى بنت الناس، يعني راه هي راه عايشه في ذاك البيئة هكاك ما كتحترمش، راه فهمتي كيفاش؟ يعني تدبر راسها، انت ما يهمكش، انت راه هو اللي خصو يحني راسو يقول هذيك راه امي، هذيك راه فهمتي، هو اللي خصو يحط لها النقط على الحروف، ولكن هو مسكين مغلوب على الامر ديالو، هو براسو خصو، فهمتي؟ والله يدير له الخير. اما باش انت تنوض تغسل الماعن حدا 10000 د عباد الله ما كايناش. ايوا الله يصوب هادشي اللي كاين. ومريومه سمحي لي الله يعطيك الستر. الله يعطيك صحيحتك، تبارك الله عليك. يلاه تهلاو خالتي في راسك، وديري لنا وجه الله، ديري لي فيديوهات من الليل اللي نبقى نعاودوا لك على العكايات. السلام عليكم. هضري حبيبه، هضري كنسمع. كانت هي كنجاوب. عادة دير الاعتبار لعدوزتها، حيت انا راه حنا كاع مزوجين وكنديروا اعتبار لرجالنا وكنشوفوا شحال من حاجة ما كتعجبناش وكنديباسيو على قبل رجالنا، ولكن باش تهيني عدوزتك قدام الناس وتكون عندك هذيك الجرأة الكريهة، انا هذيك كنسميها جرأه كريهة. حشومه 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 حشومه. انا كنتمناها كون كانت كتسمعني، هو الله يهديه الله يهديه، ما خصوش بالعكس خصو يدير مو فوق راسو، حيت راه هو غادي يجيوه وليدات، واللي ما دارش العز لمو عمره هي ما يدير لها العز. عقلي فين قلتها لك؟ صح. لا لا هادشي عز امك اللي ولداتك، عز امك اللي ولداتك، عاد عز هذيك اللي تجيب لك الولاد، حيت راه امك هي اللي ولداتك. زعما صعيب الحال بزاف، عرفتي واحد الاستفزاز استفزاتنا حنا بعدا كنتفرجوا فيها، واحد الاستفزاز عرفتي زعما كون كانت حدانا راه ما نقولش لك. اي والله ينور. شنو بغات توصل، شنو بغات زعما توصل للمغاربة؟ بغات توصل زعما هكا شوفوا التربية ديالي كي دايرة، وراه شفنا تربيتك اختي، شفنا تربيتك وشفنا المستوى ديالك، وزعما ما فهمت كيقولوا الطيبون للطيبات، كيفاش اختي طاح في داك، كيفاش طاح. شوفي حنا ما كنهينوهاش، ولكن راه هي هانت راسها، راه هي هانت راسها. اي والله يصاوب من عنده هادشي اللي غنقول والله. هذاك الشيء اللي كاين. ما قلتي حتى كلمة ديال العيب، وقلتي انايا عجبتيني فاش قلتي au moins نبينوا حدا الناس باللي راه حنا بخير، قالت لك هي non انا ما نافقش وانا ما نديرش وانا ما هادي. اويلي شحال دوزنا وشحال سلكنا وكنقولوا على قبل الناس ما يشوف. بالعكس هذيك راه استراتيجية تربوية ديال تكوني حدا الناس وتسلكي، ومن بعد هذيك الساعة راه عدوزتك هذيك راه في مثابة امك، هذيك الساعة خرجي الخبث اللي فيك وخرجي الشر اللي فيك وخرجي كاع داك المرض اللي فيك، هذيك الساعة راه منك ليها. ديك الساعة كيبقى الدور ديال الزوج. بصح نيت ماشي بنت الاصل، حيت كون كانت بنت الاصل ديرك في عينيها، ديرك في عينيها. قسما بالله يا خالتي كنعرف انا دريات صحاباتي، عرفتي عزيزاتهم شنو مدوزين عليهم، وحق الله العلي العظيم مدوزين عليهم العذاب. كاين اللي هداها الله على مرت ولدها، وكاين اللي باقا مدوزه على مرت ولدها العذاب. وبغيتك تشوفي كيفاش كيعاملوهم على قبل رجالهم. عيد سليم بنت نطلع انا. لا اله الا الله، صافي لا اله الا الله. سير حبيبه ديالي نخلي الناس يطلعوا، الله يسهل عليك والله يرد بهذاك الوليد، الله يرد به. شكرا شكرا. يلا حبيبه ديالي تصبحوا على خير، بسلام عليكم. اي والله يدير الله ينعس الشيطان. دابا مزيان كتسمعني مزيان. حنا بيدينا كنا مجوجين وكنا عرايس وما خلاو ما عملوا لنا، العجوزة ما خلات ما عدلت لنا، وما عمرنا قدرنا نعليو العين فيها. بصح والله العظيم صراحة، وكنا كنحترموا وكنبوسوا يدها. والله الا انا حق الله الا كنت كنبوس لها يدها وكنبوس لها راسها، وما بغيت ترضي وما بغيت تقولي حنا صب لا الحبيبة ديالي حتى حنا طيب لا ونحط لها حتى اليد. وداتني الولده عندي 14 عام، ماشي حتى وحده كبيرة زعما بعقله ولا شي حاجة، كنت باقا صغيرة بزاف. رانا ولدنا 3 د العيال الحمد لله، وتبارك الله راه باينة فيك التربية، لان التسبيح ديالك والحمد لله الناس كاملة كتشكر فيك والناس كاملة تعاطفت معاك، وهذا هو اللي خصو الانسان، هو كيقول الله يحبب فينا خلقه. اللي كاين والله القسم. انا دابا ربحت زعما بناتي وليداتي، وربحت خواتاتي، وربحت بزاف. هذا هو الفضل اللي عندي دابا في هذه الساعة والله الحمد لله. شوف خالتو فوزيه كاملين ولادك، مرحبا كاملين وليداتك، انا بيدي وليداتي كيبغيوك وكانوا متبعينك في اليوميات. انا الصراحة الا جيت نهضر عندي شلا ما يتقال، الا جيت نهضر على هذيك شلا ما يتقال، راه ما حتى شي تصور. خالتي فوزيه كتسمعني؟ كنسمعك حبيبه، كنسمعك كنسمعك. قلت لك الا جيت نهضر، الا قلتي لي غير هضر نهضر، حيت هذيك الانسانة انا صافي تصور ما كنقدرش حتى نشوف فيها، لان واحد العجرفه، واحد قلة الحياة، راه حشومه وعيب وعر. واخا يكون الانسان يهودي، واخا تكون هاد العجوزة زبلت فيك وضرباتك، ما تعمل لا شي داك حدا الناس، حشومه. كما قلتي لانتينا على الاقل غير ما تبين شي حدا الناس، حشومه. راه كيكون.